مرحبا بكم في قناة فوائد صحية، الوجهة الأولى لكل من يبحث عن التغذية السليمة والوعي الصحي المتجدد. هل جربت شعور أن تستيقظ في منتصف الليل وصدرك يشتعل نارا وسعال لا يتوقف يمنعك ويمنع من حولك من النوم؟ جربت أدوية السعال المختلفة، الشراب والأقراص، ولكن النتيجة بطيئة أو معدومة؟ ماذا لو أخبرتك أن الحل الأقوى والأسرع وربما الأكثر أماناً موجود الآن في مطبخك وتحديداً في ثلاجتك؟ إنه ليس دواء كيميائياً معقداً، بل هو المضاد الحيوي المنسي الذي استخدمته الجدات لقرون، وأثبت العلم الحديث فعاليته المذهلة. اليوم سنكشف سر عصير اللفت مع العسل. كيف يمكن لهذه الوصفة البسيطة أن توقف السعال من الاستخدام الأول وتطرد البلغم وترمم الحلق الملتهب؟ تابع معنا لأنك ستتخلص من أدوية السعال بعد مشاهدة هذا الفيديو. السعال سواء كان جافا ومؤلما أو مصحوبا ببلغم كثيف هو رد فعل دفاعي من الجسم، لكنه قد يتحول إلى كابوس يستنزف طاقتك ومناعتك. في عالمنا اليوم نلجأ فورا للصيدلية عند أول كحة، ولكن هل تعلم أن العديد من أدوية السعال التجارية تحتوي على مواد قد تسبب النعاس أو الدوار أو حتى الإدمان في بعض الحالات النادرة؟ والأهم من ذلك أن الدراسات الحديثة بدأت تشكك في فعالية بعض هذه الأدوية مقارنة بالعلاجات الطبيعية. اليوم سنتحدث بأسلوب علمي وموثق عن إكسير الشتاء، شراب اللفت والعسل. لن نعطيك مجرد وصفة طهي، بل سنشرح لك كيمياء هذا الخليط ولماذا يعتبر اللفت براسيكا رابا تحديدا عندما يمتزج بالعسل أقوى طارد للبلغم ومحفز للمناعة عرفه الطب الشعبي. سنتعلم الطريقة الصحيحة لتحضيره لاستخلاص المواد الفعالة والجرعات المناسبة للكبار والصغار. استعدوا لرحلة داخل صيدلية الطبيعة. سر اللفت أكثر من مجرد خضار. دعونا نبدأ بالبطل الأول في وصفتنا، اللفت. الكثير منا يمر بجانب اللفت في السوق ولا يعيره اهتماما إلا كنوع من المخللات، لكن في الحقيقة اللفت هو كنز طبي لا يقدر بثمن. علميا ينتمي اللفت للعائلة الصليبية كروسيفيرس فيجيتابلز، وهي نفس عائلة البروكلي والملفوف. ما الذي يجعله مميزا للسعال؟ أولا، اللفت غني بمركبات الكبريت العضوية. هل لاحظت الرائحة النفاذة عند تقطيع اللفت؟ هذه المركبات هي المسؤولة عن خاصية تمييع المخاط. عندما تتناول عصير اللفت تعمل هذه المركبات على تكسير الروابط الكيميائية في البلغم الكثيف المتراكم في صدرك، مما يجعله سائلا وسهل الطرد. إنه يعمل تماما مثل الأدوية المذيبة للبلغم ميوكوليتكس، ولكن بشكل طبيعي. ثانيا، فيتامين سي. اللفت يحتوي على تركيزات عالية جدا من فيتامين سي، وهو ليس مجرد فيتامين، بل هو مضاد أكسدة قوي يعزز قدرة خلايا الدم البيضاء على محاربة العدوى الفيروسية التي تسبب السعال في المقام الأول. ثالثا، اللفت يعمل كمحفز للأهداب سيليا في الشعب الهوائية. تخيل أن داخل رئتيك مكانس صغيرة جدا تتحرك لتنظيف الممرات الهوائية. اللفت ينشط هذه المكانس لتطرد الأجسام الغريبة والمخاط للخارج. لذلك نحن لا نستخدم اللفت للطعم، بل نستخدمه كأداة ميكانيكية وكيميائية لتنظيف الجهاز التنفسي. العسل، الذهب السائل والقاتل للبكتيريا. الآن لننتقل للشريك الثاني، العسل. ونحن هنا لا نتحدث عن أي محل سكري، بل عن العسل الطبيعي الخام. لقد أثبتت الدراسات بما فيها أبحاث نشرت في دوريات طبية عالمية أن العسل قد يكون أكثر فعالية من مادة الديكستروميثورفان الموجودة في معظم أدوية السعال الكيميائية، خاصة عند الأطفال. لماذا العسل؟ تأثيره الملطف ديملسنت. عندما تبتلع العسل فإنه يشكل طبقة رقيقة لزجة تغطي الأغشية المخاطية الملتهبة في الحلق. هذا الغلاف يمنع الاحتكاك والتهيج الذي يسبب نوبات السعال الجاف. إنه يعمل تماما مثل الضمادات السائلة للجروح الداخلية. بيروكسيك الهيدروجين. يحتوي العسل الطبيعي على إنزيمات تنتج بيروكسيد الهيدروجين، وهو مطهر قوي يقتل البكتيريا والفيروسات التي قد تكون عالقة في الحلق. مضاد للالتهاب. العسل غني بالفلافونويد ومضادات الأكسدة التي تقلل التورم في الحلق والشعب الهوائية، مما يسهل التنفس. إذن العسل ليس مجرد نكهة لتحسين طعم اللفت اللاذع، بل هو علاج قائم بذاته. ولكن السحر الحقيقي يحدث عندما نجمع الاثنين معا. الكيمياء السحرية.
ماذا يحدث عند الخلط؟ هنا نصل للنقطة الأكثر إثارة. لماذا لا نأكل اللفت ونشرب ملعقة عسل وانتهى الأمر؟ لماذا يجب نقعهما معا؟ السر يكمن في عملية فيزيائية تسمى الضغط الأسموزي Osmotic Pressure. اللفت يتكون بنسبة كبيرة من الماء المليء بالعناصر الفعالة التي شرحناها، وعندما نضع العسل الكثيف جدا الذي يحتوي على ماء قليل ملامسا لسطح اللفت يحدث سحب قوي. العسل بقوته الأسموزية يقوم بسحب واستخلاص العصارة من داخل خلايا اللفت بقوة. هذا السائل الذي يخرج ليس ماء عاديا، بل هو مستخلص مركز لكل المواد الفعالة في اللفت ممزوجا بخصائص العسل العلاجية. هذا المزيج المتجانس يمتص بسرعة في الجسم ويعطي تأثيرا مزدوجا، راحة فورية من الألم بفضل العسل وتنظيف عميق للصدر بفضل اللفت. وهذا يفسر لماذا يشعر المريض بالتحسن منذ الاستخدام الأول. الطريقة الصحيحة للتحضير خطوة بخطوة. دعونا ننتقل للتطبيق العملي. هناك طريقتان للتحضير: الطريقة التقليدية، طريقة الجدة، والطريقة السريعة. سنركز على الطريقة التقليدية لأنها الأجمل والأكثر فعالية. الخطوة الأولى: الاختيار والتنظيف. اختر حبة لفت متوسطة الحجم صلبة وثقيلة الوزن، هذا يعني أنها مليئة بالعصارة. اغسلها جيدا بالماء والفرشاة لإزالة أي أتربة، لكن لا تقشرها بالكامل، فالقشرة تحتوي على بوائد أيضا. الخطوة الثانية: التجويف. اقطع الجزء العلوي من حبة اللفتة كأنك تفتح غطاء، ثم باستخدام ملعقة صغيرة ابدأ بحفر اللفت من الداخل لعمل تجويف أو حفرة بعمق 2 إلى 3 سنتيمتر. لا تتخلص من اللب الذي أخرجته، يمكنك استخدامه في السلطة أو الشوربة. اصنع ثقوبا صغيرة جدا بإبرة نظيفة في قاع اللفتة، اختياري، وضعها فوق كوب أو ببساطة اتركها كما هي كوعاء. الخطوة الرابعة: إضافة العسل. املأ هذا التجويف بالعسل، لا تملأه للحافة تماما، اترك مسافة صغيرة لأن اللفت سيخرج ماءه وسيزيد الحجم. الخطوة الخامسة: النقع والانتظار. غطي اللفتة بالجزء العلوي الذي قطعته سابقا، اتركها في درجة حرارة الغرفة أو في الثلاجة إذا كان الجو حارا جدا لمدة تتراوح بين 4 إلى 6 ساعات، ويفضل ليلة كاملة. ماذا ستلاحظ؟ بعد مرور الوقت ستجد أن العسل الكثيف تحول إلى سائل خفيف القوام وتجمع داخل اللفتة وربما فاض في الكوب. هذا السائل هو الدواء السحري الذي نريده. ملاحظة سريعة: الطريقة الأسرع هي تقطيع اللفت لشرائح رقيقة ووضعها في طبق وسكب العسل عليها. ستحصل على نفس النتيجة، ولكن الطريقة الأولى تحافظ على السائل أكثر تركيزاً. الجرعات وطريقة الاستخدام. الآن الدواء جاهز. كيف نستخدمه؟ للكبار ينصح بتناول ملعقة كبيرة طعام من هذا الشراب 3 إلى 4 مرات يوميا. أهم جرعة هي جرعة ما قبل النوم، لأنها ستغلف الحلق وتمنع تهيج السعال الليلي، مما يضمن لك نوما هادئا. للأطفال فوق عمر السنة، ملعقة صغيرة شاي 3 مرات يوميا تكفي. طعمه لذيذ جدا ومقبول للأطفال، فهو حلو المذاق ولا يشبه طعم اللفت اللاذع، مما يجعله بديلا ممتازا للأدوية التي يرفضها الصغار. مدة الصلاحية. بما أن هذا الشراب طبيعي ولا يحتوي على مواد حافظة، يفضل تحضير كمية تكفي يومين فقط. احفظ الشراب الناتج في وعاء زجاجي محكم الإغلاق في الثلاجة. لا تتركه خارج الثلاجة لأكثر من ساعات قليلة حتى لا يتخمر. تحذيرات هامة جدا. برغم أن الوصفة طبيعية وآمنة جدا، إلا أن الأمانة العلمية تقتضي التنويه لبعض المحاذير. الأطفال الرضع يمنع منعا باتا إعطاء العسل للأطفال دون عمر السنة الواحدة. العسل قد يحتوي على بكتيريا تسبب التسمم الوشاقي للأطفال، لأن جهازهم الهضمي لم يكتمل نموه. هذه الوصفة لمن هم فوق السنة فقط. مرضى السكري. العسل برغم فوائده هو سكر مركز ويرفع مستوى السكر في الدم. يجب استشارة الطبيب أو استخدامه بحذر شديد وضمن حسابات الكربوهيدرات اليومية. مشاكل الغدة الدرقية. اللفت النيء يحتوي على مركبات جويتروجينز قد تؤثر على عمل الغدة الدرقية إذا استهلكت بكميات ضخمة جدا. الكميات العلاجية للسعال عادة آمنة، لكن وجب التنويه لمن يعانون من مشاكل حادة في الغدة الدرقية.
استمرار الأعراض: إذا استمر السعال لمدة أسبوع أو كان مصحوبا بدم أو حمية عالية، فهذه الوصفة عامل مساعد وليست بديلا عن زيارة الطبيب لتشخيص السبب الجذري. في الختام، الطبيعة دائما تمنحنا الحلول، وعصير اللفت مع العسل هو دليل حي على أن العلاجات البسيطة قد تكون الأكثر فعالية. هذا المزيج ليس مجرد وصفة شعبية، بل هو تحالف بيولوجي بين خصائص اللفت الطاردة للبلغم وخصائص العسل القاتلة للبكتيريا. جربوا هذه الوصفة في المرة القادمة التي يزوركم فيها ضيف الشتاء الثقيل، وأخبرونا في التعليقات عن تجاربكم معها، وهل فعلا شعرتم بالفرق من الاستخدام الأول؟ إذا وجدتم هذا الفيديو مفيدا، لا تبخلوا علينا بلايك ليصعد الفيديو ويستفيد منه غيركم، واشتركوا في القناة وفعلوا جرس التنبيهات لتصلكم كنوزنا الصحية أولا بأول. دمتم بصحة وتنفسوا بعمق، وإلى اللقاء في فيديو قادم.